بالسلامة انت يا زيزو، ما تقطعش الجوابات يلا. الحمد لله بعنا زيزو وجبنا فلوس، نروح نجيب بقى بالفلوس دي بقى ايه بن شرقي بقى، ده هينبسط قوي لما يعرف. اوعى كده يا مصطفى يا شلبي، انت اصلا مش هتكمل معانا في النادي، انا رايح اجيب بن شرقي خلاص. يلا خد شنطة هدومك واتكل على الله. يلا بقى نجيب بن قلبي بقى. ايه ده؟ بن شرقي انت رايح فين؟ انت ايه اللي موديك قطر يا بن شرقي؟ مش احنا متفقين ان انت هتيجي عندنا الزمالك؟ ده انا بعت زيزو عشانك يلا، عشان ترجع تاني يا بن قلبي. طب بتعشمني ليه طالما انت رايح قطر؟ بتعشمني ليه يا بن قلبي؟ حرام عليك منك لله. طب على فكره بقى، انت ولا اسد ولا حاجه، انت حته فار مالكش عازه. والواد مصطفى شلبي ده برقتك. استنى يا مصطفى ما تمشيش، حقك عليا، انا كنت بهزر معاك. ليه كده يلا بتعشمني ليه؟ ده انا بعت زيزو عشانك يلا. يا نهار اسود، احنا كده هنعمل ايه قدام الاهلي في السوبر الافريقي ده؟ احنا كده مش هيبقى معانا ولا لعيب اساسا ولا صفقات ولا اي حاجه. بس احنا نخلي الواد مصطفى الزناري يستفز حسين الشحات، يوم الشحات رزعه قلمين والماتش يتلغي.